يعاودوا كامل، عندكم les ingénieurs، عندكم الامكانيات، عندنا كلش. انت راك تعرقل. لا لا، لا راك تعرقل بعدنا. لا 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 لا، travaillez، vous avez tous les moyens. سبحان الله، والله عندكم مختصين كوسيدار، وما كوسيدار تبني لنا كاع في الجزائر. سبحان الله، سبحان الله، انت تحبط فيها ولا non؟ لا لا، non، خلاص. وبعث السيد الوالي l'avenant تاع les délais، فهمت؟ وبعثوه ليا وبعثوه لل ministre des travaux publics. إيه سبحان الله، en urgence، en urgence، en urgence. Et encore d'ici 2 ans, c'est trop pour une entreprise كيما Cosider و Méditra. Non، عندنا مشاريع كبار معاكم، ما نقدروش نغامروا ديما ديما كذا كذا. Alors on prend acte. دبر اسمه كانش ال marché سينيتوه، ها voilà، يدير لكم des اسمه un avenant en extrême urgence، en extrême urgence. ويقول لك c'est jouable. ها ويسمع، ها قولها c'est jouable باش يسمعوا كاع. ها خلاص، كنت تسمعوا كاع المسؤولين، c'est jouable، donc on peut يقدر، c'est jouable، c'est-à-dire si يمكن يزيد يضغط شويه يجيب تحت. Donc c'est 2024 maximum، 2020 2024 خرجوا maximum. سبحان الله، نعلو بليس خلاص. Non pas هنا 36 mois في l'aéroport، ما نعرف 2 ans، 3 ans هيك. هذا هذه اولا، وثانيا منذ ايام قليله، منذ 48 ساعه، السيد رئيس الجمهوريه تكلم على، مازال حنا نروحوا في 36 mois. لا كانش، ما كانش مع le directeur général de Cosider ويسمع، n'est pas question d'aller à 36 mois. ايوا c'est un groupement عنده امكانيات، عنده اموال، عنده كذا، ياك ال financement كاين، كلش كاين. خلاص خلاص، سيد الوالي وهنا يخدم لكم كل التسهيلات ليل ونهار، c'est tout. Alors دير l'avenant معاهم en extrême urgence وخبر سيد الوالي. Alors نسجلوها درك.